السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قناة المفيد من كتاب تقدم المفيد من كتاب فن البداية، الدليل المجرب لأي شخص بصدد إنشاء أي مشروع جديد أو القيام بأي عمل. كتاب فن البداية من تأليف جاي كاوزاكي ومن إصدارات مكتبة جرير. يقول أحد أكبر التنفيذيين: يحتاج رجل الأعمال الناجح إلى 3 أشياء: فكرة وموقع وهذا الكتاب. يقع الكتاب في 11 فصلا تقع ضمن 5 أبواب رئيسة، وهي علة الوجود، وفيه الفصل الأول فن البداية ثم التصريح، وفي الفصل الثاني فن تحديد موقع في السوق، والفصل الثالث فن العرض، والفصل الرابع فن وضع خطة عمل، ويليه التفعيل، وفيه الفصل الخامس فن التمويل الذاتي وفن التوظيف وفن تدبير التمويل، وبعده يأتي الانتشار، وفيه الفصل الثامن والتاسع والعاشر، وهي على التوالي فن عقد الشراكات وفن ابتكار علامة تجارية وفن تعظيم الأرباح، والباب الأخير الالتزام، وفيه الفصل 11 فن العطاء الإنساني. يبدأ المؤلف بتمهيد رائع يقول: هناك الكثير من السبل التي يمكن من خلالها وصف نوبات المد والجزر ومراحل الانتعاش والانكماش التي يمر بها أي مشروع، ويصفها بمراحل الميكروسكوب والتلسكوب. ففي مرحلة الميكروسكوب تعلو نداءات التفكير المتروي الهادئ والعودة إلى الأساسيات، ويضخم الخبراء التفاصيل والتركيز على كل جزئية وكل مخصص وكل نفقة، ويطالبون بوضع دراسات وتحليل للمستقبل وللمنافسين. وفي مرحلة التلسكوب يقترب مبادرو الأعمال من المستقبل، فيضعون تصورات للخطوات التالية، ويغيرون العالم ويتحركون إلى الأمام، ويتحرك أيضا المشروع إلى الأمام. عندما تنجح التلسكوبات في عملها يلعب الجميع دور رواد الفضاء، أما عندما لا تنجح يخرج الجميع ميكروسكوباتهم ويركزون على الأخطاء. والواقع أنك بحاجة إلى التلسكوبات والميكروسكوبات على حد سواء لتحقيق النجاح. والسؤال: من المبادر بالضبط؟ والجواب أن المبادر ليس مجرد لقب وظيفي، بل هو حالة ذهنية لأشخاص كل همهم تغيير المستقبل. ولهذا يهدف الكتاب إلى مساعدة هؤلاء العاملين في قطاع عريض من المشروعات المتنوعة الناشئة. يبدأ الفصل الأول فن البداية بمقولة مأثورة: يجب أن يتحقق كل إنسان بدقة من الوجهة التي يوجهها إليه قلبه، ثم ينطلق في هذه الوجهة بكل ما أوتي من قوة. ثم قائمة ب10 أشياء يجب أن يحققها مبادر الأعمال، وهي إضفاء معنى، وهو أوجه سبب يدعوك لإنشاء مشروع جديد، ويعني منتج أو خدمة تجعل من العالم مكانا أفضل. ابتكار مقولة سحرية مختصرة، ويقول: انسى ما يعرف بالرؤية والرسالة، فهي طويلة ومملة وغير واقعية، وبدلا من ذلك خذ المغزى الذي توصلت إليه واستخلص منه عبارة سحرية مختصرة. وعرف البعض هذه العبارة بصيغة الدعاء، وهي صيغة تستخدم في الدعاء إلى الله، أو مقطع أو جزء من كتاب يعطي قارئه قوة معنوية دافعة. ويضرب أمثلة على صيغة العبارة السحرية بعبارة شركة نايكي: أداء رياضي أصيل، وشركة ديزني: ترفيه عائلي ممتع، وشركة ستاربكس: لحظات فريدة كل يوم. ويقارن صيغة دعاء سلسلة محلات ستاربكس لحظات فريدة كل يوم برسالة الشركة: ترسيخ شركة ستاربكس كأفضل مزود لأفضل قهوة في العالم، والحفاظ على مبادئنا التي لا نتنازل عنها أثناء نمو الشركة. ثم يقول: أيهما أسهل في استدعائه للذاكرة؟ ابدأ بابتكار وصنع منتجك أو خدمتك على الأقل نسخة تجريبية منه، وفكر على المستوى العملي. ويوضح أن هذه الخطوة لا تنطوي على تشغيل برنامج وورد للشروع في كتابة خطة العمل، أو تشغيل برنامج باوربوينت لابتكار عرض ترويجي، ولا برنامج إكسل لعمل تصور مالي
للمشروع، فهذا سيحين دوره ولكن ليس الآن. إنما يجب عليك أن تفعله الآن هو كبح جماح رغبتك الملحة في عمل أي وثيقة مكتوبة، ثم البدء في تنفيذ فكرتك على أرض الواقع. ثم يقول إن عدو التفعيل هو إطالة التفكير والتأمل، فلا تنتظر حتى تنتهي من تطوير المنتج أو الخدمة المثالية، فهذه لعبة الشركات الكبرى. بالنسبة لك يكفي أن يكون المنتج جيدا، وستجد متسعا من الوقت لإدخال التعديلات والتطوير الذي تريده، فلا يهم القوة التي تبدأ بها، ولكن المهم القوة التي تنتهي إليها. وهناك الكثير من التشويش بشأن طرح المنتج في السوق ثم إصلاحه بعد ذلك، وهذه الطريقة لها ميزات وعيوب. الميزات: التدفقات النقدية، ثم الملاحظات الواقعية من الزبائن. أما عيوب هذه الطريقة فربما تؤدي إلى سمعة سيئة في حال وجود مشاكل كبيرة في جودة المنتج، لذلك لا بد من الحذر قبل اتخاذ قرار اتباع هذه الفلسفة. تحديد اقتصاديات عملك. مهما كان مجال مشروعك يجب أن تتوصل لطريقة لكسب المال، ويجب أن تجيب على سؤالين هنا. الأول: من الذي يملك أموالك في جيبه؟ وكيف تستعيد هذه الأموال منه؟ وهو يشير هنا إلى تحديد عملائك بدقة، وتحديد مدى احتياجهم إليك، وخلق آلية للمبيعات تضمن أن تتجاوز أرباحك نفقاتك. وينصح أيضا بالسير في هذا الصدد على خطى أحدهم، لأن حرفة التجارة نشأت من قديم الأزل، وقد اخترع المبدعون كل أشكال اقتصاديات العمل التي يمكنك تخيلها، واختراع نموذج اقتصادي جديد تماما هو رهان خاسر. حاول ربط نموذج عملك بنموذج موجود وناجح فعلا، يمكنك الابتكار في مجال التكنولوجيا أو الأسواق أو خدمة العملاء. والنصيحة الأخيرة بهذا الصدد يقول: نصيحتي الأخيرة هي أن تستشير النساء. ونظريتي تفيد بأن حمض الDNA الرجولي يحتوي على جين القتل، ولذا نجد أن إنشاء مؤسسة الغرض من وجودها قتل مؤسسة أخرى لا يزال أمرا مقبولا من الناحية الاجتماعية، ويرى أن النساء هن أفضل حكما على صلاحية اقتصاديات الأعمال من الرجال، وقد لا تتفقون معي. وكتاب The Darwin Awards يقدم أدلة دامغة، فهو يحتوي على 9 فصول تتناول غباء الرجال، وفصل واحد فقط حول غباء النساء، لذا ليس لدي ما أضيفه هنا. ثم يعرض المؤلف تمرينا تطبيقي من 4 خطوات، وهي: الخطوة الأولى: احسب النفقات التشغيلية الشهرية للمؤسسة. الخطوة الثانية: احسب إجمالي الأرباح، المبيعات والتكلفة المباشرة للمبيعات لكل وحدة من وحدات منتجك. ثم الخطوة الثالثة: اقسم نتائج الخطوة الأولى على نتائج الخطوة الثانية. الخطوة الرابعة: سل القليل من النساء عما إذا كنا يعتقدن أن الفرصة متاحة لديك لبيع عدد كبير من وحدات منتجك. إن لم يكن هذا رأيهن فاعلم أنك لا تمتلك اقتصاديات عمل جيدة. وتحت عنوان نسج خطة العمل يوضح الغايات الرئيسة والتي تحدد خط التقدم الحيوية، ويقول: هناك 7 أهداف مرحلية يجب أن يركز عليها أي مشروع ناشئ. إذا أغفل أي منها قد تنهار مؤسستك، وهي: أثبت فكرتك، أكمل مواصفات التصميم، انهي النموذج التجريبي، اجمع رأس المال، قدم للعملاء إصداراً تجريبياً من منتجك قابلاً للاختبار، قدم إلى عملائك إصداراً نهائياً من منتجك أو خدمتك، حقق النجاح المالي. أما المهام بشكل شامل التي لا غنى عنها لأي مؤسسة فهي: استئجار مكتب، إعداد أنظمة للحسابات وسداد الرواتب، صياغة الوثائق القانونية. يختم الكاتب الفصل الأول بمجموعة من الأسئلة الهامة المتكررة التي يميل الناس إلى تجنبها، مثل السؤال: أعترف أنني أشعر بالخوف فلا يمكنني ترك عملي الحالي، هل هذا دليل على أنني لا أمتلك مقومات النجاح أو أفتقد لحس روح المبادرة؟ الجواب: من الطبيعي أن ينتابك الذعر، وإلا لن تكون شخصا سويا، وهذا الشعور ينتاب كل مبادري الأعمال في بداية الأمر.
ويمكنك تبديد مخاوفك بالانغماس في عمل وتحقيق تقدم طفيف ونجاح بصفة يومية. السؤال: هل يجب أن أشارك أي شخص آخر أسراري وأفكاري الخاصة بخلاف كلبي؟ الجواب: ليس أسوأ من مبادر الأعمال المصاب بالوسواس إلا مبادر الأعمال المصاب بالوسواس الذي يتبادل أطراف الحديث مع كلبه. إن منافع مشاطرة الأفكار مع الآخرين بانفتاح أكثر بكثير من مساوئها. وإذا كان مجرد مناقشة أفكارك يظهرها بمظهر ضعيف ويكشف عيوبها، اعلم أنك لا تملك فكرة جيدة من الأساس. السؤال: كيف يمكنني أن أعلم أن الوقت قد حان للاستسلام بدلا من الاستمرار في السعي وراء مغامرة غير مأمونة العواقب؟ الجواب: يقول المثل القديم بأن مبادري الأعمال البارعين لا يستسلمون أبدا. ولا بأس بهذه العبارة الرنانة بين صفحات الكتب وعلى ألسنة الخطباء، ولكنها لا تتناسب مع الواقع. إذا نصحك 3 من الأصدقاء المقربين بالاستسلام، يجب أن تنصت إليهم. لا بأس من الإخفاق طالما أنك سوف تعيد المحاولة مستفيدا من تجربتك. السؤال: أعتقد أن لدي فكرة رائعة ولكنني لا أملك خبرة عملية، فماذا أفعل؟ الجواب: أولا، إذا كان كل ما لديك حاليا هو مجرد فكرة رائعة ولكنك عاجز عن وضع هذه الفكرة موضع التنفيذ، فاعلم أنك لا تملك شيئا. وفي هذه الحالة لا تضيع وقت أحد وتطلعه على الفكرة حتى تعثر على من يستطيع أن ينفذ لك هذه الفكرة. وعلى فرض أن لديك فكرة لديك القدرة على وضعها موضع التنفيذ، ستجد نوعين من الأشخاص. الأول يمكنك الاستعانة به كمرشد أو كقدوة، وهو شخص أكبر منك سنا وعلى استعداد لتدريبك بين الحين والآخر دون أن ينجز أي عمل لك. والثاني شخص مستعد للتعاون معك ولو بشكل جزئي على أن تكمل مهاراته مهاراتك. أيا من هؤلاء من الممكن أن يحدث فرقا عظيما في عملك. في الباب الثاني بعنوان التصريح يبدأ بالفصل الثاني: فن تحديد موقع في السوق. يقول: ما هو مجال عملك؟ والإجابة السليمة على هذا السؤال تؤدي إلى احتلال مشروعك مكانة عالية وتوضيح ما يميزه عن منافسيه بالتحديد. يتعين عليك إيصال هذه الرسالة إلى الأسواق، وفي هذا الفصل ستتعلم الأمرين بطريقة مختصرة متميزة وقوية. يسرد الكاتب هنا السمات الواجب التحلي بها عند تحديد موقع منتجك في السوق. أولا، الإيجابية. ليس الغرض من مؤسستك السعي لتدمير أو إفلاس مؤسسة أخرى، فهذا لا يهم العميل. ثانيا، التركيز على العميل. ثالثا، التحفيز للعاملين حين يؤمنون بهدف ويستمتعون بالعمل في نفس الوقت. رابعا، تحديد الموقع في السوق. يجب أن تبدأ في احتلال مطرحا متميزا صغيرا بالسوق فتنمو وتتوسع أعمالك من هذا المطرح الصغير. خامسا، لا تتنازل عن اسمك، والاسم الجيد هو بمثابة عنوان مميز لك. ويتبع الكاتب ذلك بنصائح تساعد على اختيار اسم جديد. يقول: استقر على حرف في بداية الأبجدية، والتعليل احتلال الثلث الأول من قائمة الدليل في إحدى المعارض أو الأدلة مثلا. تجنب الأرقام، وليكن الاسم مميزا ومنطقيا يطابق مجال العمل، يجذب الانتباه والاهتمام ويكون مفهوما. ويقول أيضا: تجنب اختيار الأسماء بتعجل. خامسا، إن مهمة تحديد مطرح في السوق ليس مهمة قاصرة على التسويق والإدارة، بل مهمة كل العاملين، ولا بد أن تكون متأكدا من استيعاب الجميع لرسالة المؤسسة. وتحت عنوان فن العرض يقول: انسى المقولة القديمة أنا أفكر إذا أنا موجود. فالعبارة الأبرز في عالم مبادري الأعمال هي أنا أعرض إذا أنا موجود. إن لب أي عرض هو البدء بداية سريعة وشرح أهمية مجال عملك والحفاظ على مستوى أداء رفيع والانصات إلى ردود أفعال الجمهور.
وهنا ستتعلم كيفية تقديم عرض عن مؤسستك ومنتجك وخدمتك بشكل أكثر إيجازا وبساطة وفعالية. وإليك الخطوات. الخطوة الأولى: اشرح فكرتك من اللحظة الأولى. في كل عرض أحضره أحدث نفسي قائلا: ليت المتحدث أنفق أول 15 دقيقة في شرح طبيعة مجال عمله. ففي الوقت الذي تنشغل فيه بتحميس الجمهور، ينشغل الجمهور بالتساؤل حول مجال عمل مؤسستك. لذا أنفق الدقيقة الأولى في الإجابة عن سؤال: ما هو مجال عملك؟ هذه الدقيقة تجعل الجمهور مؤهلا لسماع أي شيء بمنظور أكثر تركيز. الخطوة الثانية: أجب القزم. لقد تخيل أحد أصدقائي أن هناك قزما يجلس على كتفه أثناء العروض التقديمية، وكلما قال شيئا كان القزم يهمس في أذنه. وما أهمية ذلك؟ ويجب على كل مبادر أعمال أن يحمل هذا القزم فوق كتفه، وفي كل مرة تدلي فيها ببيان تخيل القزم وهو يلقي عليك سؤال: وما أهمية ذلك؟ وبعد أن تجيبه أتبع ذلك بأقوى 3 كلمات في مجال العروض التقديمية على الإطلاق، وهي على سبيل المثال. فليس هناك في العروض ما هو أقوى من المزج بين سؤال وما أهمية ذلك وعبارة على سبيل المثال. غير ذلك يجب أن تعرف جمهورك واهتماماته، وتشاور مع فريق عملك للتعرف على عناصر الجذب ووجهات النظر المختلفة لجعل العرض قويا وهادفا. يجب أيضا أن تكتفي بالقدر المناسب من العرض والقدر الذي يكفي ليصل بك إلى الخطوة التالية أيا كانت هذه الخطوة. بالنسبة للتمويل ستجد أن الخطوة التالية هي الاجتماع بالمزيد من الشركاء بالشركة الممولة. وبالنسبة لصفقات البيع فإن الخطوة التالية هي الموافقة على تجربة منتجك أو خدمتك أو إجراء عملية شراء محدودة. وبالنسبة لعقد الشراكات فإن الخطوة التالية هي لقاء المزيد من الناس بداخل المؤسسة. ولهذا ركز على الأكثر أهمية والقدر المناسب من المعلومات، وليس كل المعلومات. يمكنك الخوض في تفاصيل أكثر إذا طلب منك ذلك، ومن الرائع الإعداد لهذا الطلب مقدما. وبالنسبة لحجم الخط في شرائح العرض التقديمي يقدم نصيحة، وهي قسمة عمر أكبر الحاضرين سنا على 2، واستخدام الناتج كحجم للخط. وأشار سابقا إلى قاعدة 10-20-30، أي 10 شرائح في 20 دقيقة في 30 بونت كحجم للخط. وقواعد أخرى متعلقة باستخدام برامج الباوربوينت والذي ينصح به بشدة. الفصل الرابع: فن وضع خطة عمل. ينصح بوضع خطة عمل جيدة، ولكن يجب أن لا تقنع نفسك بأنها مقدسة. فالسر وراء نجاح المؤسسات هو البراعة في التنفيذ، وليس البراعة في صنع خطة العمل. لكن الأسباب الوجيهة التي تدعو لوضع خطة عمل هي: يجب أن تكون جزءا من ملف التقديم للمستثمرين في مرحلة ما، وأيضا فإنها تساعد الفريق على التعاون وتضافر الجهود، وتسيطر على أمور قد يكون تم إغفالها أو تجاهلها، واكتشاف الثغرات في المشروع. ولأن الترويج أهم من خطة العمل، ويعد العرض الترويجي أساس خطة العمل وليس العكس. ومحتويات العرض الترويجي عادة هي: 1. شريحة العنوان. 2. المشكلة، ما المشكلة التي لدى العميل. 3. الحل، ستصف كيف سيساهم منتجك أو خدمتك لحل هذه المشكلة. 4. النموذج الاقتصادي، تصف فيه كيف ستحقق أرباحك وممن. 5. الخلطة السرية، وفيه تقدم طريقة العمل أو التقنية المستخدمة. 6. التسويق والمبيعات. 7. التحليل التنافسي، تقدم صورة المشهد التنافسي في نفس مجالك. 8. فريق الإدارة، وفيه نبذة مختصرة عن فريق العمل. 9. التوقعات المالية، تضع فيه تصور التدفقات المالية لل3 أو 5 سنوات المقبلة. وفي خطة العمل يحل الملخص التنفيذي محل شريحة العنوان، وهو أهم جزء في الخطة، ويجب أن لا يزيد الملخص التنفيذي عن 2 صفحتين، ويشجع للاطلاع على بقية الصفحات، والتي يجب أن لا تتعدى 20 صفحة.
وتكون أنيقة ومنسقة ومستخدمة للرسوم البيانية والجداول ما أمكن ذلك. ويجب أن توفر أيضا نسخة إلكترونية للتداول، كما يمكنك الاستعانة بأحد الاستشاريين في وضع الخطط، ولكن بعد أن تكون قد وضعت المسودة الأولى بنفسك. وفي الباب الخاص بالتفعيل يبدأ الفصل الخامس، فن التمويل الذاتي. يشرح هذا الفصل كيفية الصمود في الأيام الأولى الحرجة قليلة التمويل التي تمر بها أي شركة ناشئة، وذلك بواسطة انتقاء النموذج الاقتصادي المثالي وتغليب السيولة المالية والوصول إلى السوق على الفور والخروج من عنق الزجاجة. ويتسم نموذج التمويل الذاتي بالعديد من السمات، وهي متطلبات رأسمالية منخفضة في البداية، فترات سداد قصيرة أقل من شهر واحد، والمبيعات المتكررة والترويج الشفهي للمشروع. ويمكنك البدء بمشروع خدمي لأن من ميزاته التدفق المالي على الفور. على مستوى المبيعات فإن التركيز على التدفقات النقدية تعني التضحية بالمبيعات المربحة التي قد تتطلب وقتا طويلا لتحصيلها. وبالنسبة للنفقات فإن التركيز على التدفق النقدي يعني تمديد فترة التسديد لأي شيء تشتريه. ويقول أيضا: انسى فريق الأحلام والاستعانة بالخبراء، استعن حاليا بأولئك الذين تستطيع تحمل تكلفتهم المالية، أي الشباب غير المتمرسين الذين يتمتعون بمواهب وطاقات غير مستغلة. تفاوض بشأن كل شيء، فكل شيء قابل للتفاوض، واعمل مع الأشخاص الذين يروقون لك. يمكنك التحقق من معظم الأسماء في مجال المال والأعمال حاليا لتكتشف أن أحدا منهم رسميا لم يكن يتمتع بالخلفية اللازمة لتأسيس شركة برأس مال يقدر بالمليارات. وهو يشجع أيضا على تحدي الرواد في مجال عملك أو الأساليب التقليدية لإنجاز العمل، فهذا سيوفر عليك الكثير من النفقات في التسويق والعلاقات. ولذا ينصح أيضا باختيار المؤسسة الرائدة في مجال عملك وإفراد نقطة تميز منتجك عن منتجهم، مثل التكلفة أو سهولة الاستخدام أو الراحة أو التصميم أو السرعة، أو أن هناك تشكيلة أكبر من الاختيارات أو خدمة العملاء أو الموقع الجغرافي. مقولة رائعة: هذه هي فرصتك الأخيرة، فبعدها لا أمل لك في العودة. فيمكنك الآن إما إغماض عينيك وتصديق ما تريد، أو تسمح لعينيك برؤية ما لا تستطيع تصديقه. الفصل السادس يتحدث فيه عن فن التوظيف، وأهم ما يمكن قوله في فن التوظيف إن وظيفة القادة هي إنتاج المزيد من القيادات وليس المزيد من التابعين. لذا يجب النظر إلى ما وراء الاعتبارات السطحية مثل العرق والعقيدة ولون البشرة والجنس والعمر والمستوى التعليمي والخبرة العملية، وينبغي التركيز على 3 عوامل رئيسة. العامل الأول: هل يستطيع المرشح القيام بما تحتاج إليه؟ العامل الثاني: هل يؤمن المرشح للعمل بالمعنى الذي تحاول أن تصنعه؟ العامل الثالث: هل يتمتع المرشح للعمل بنقاط القوة التي تحتاج إليها في مقابل افتقاره لنقاط الضعف التي تحاول تجنبها؟ إذا تجاوز المرشحون هذه المعايير عليك أن توظفهم على الفور. يقول أيضا: تفاوض معهم عندما يحين الوقت. حاول قياس الفترة التي يتحدث فيها المرشح للعمل حول الراتب والمكافآت والأمور الثانوية في مقابل حديثه عن منتج أو خدمة، فهذا سيوفر لك تصورا جيدا بشأن اهتمام الموظف بالمنصب وكسب المال أم لإضفاء مغزى على العالم. في الفصل السابع وهو يتحدث فيه عن تدبير التمويل، ويركز على أن تأسيس المشروعات الناجحة سيجعل المستثمرون يتقاتلون من أجل منحك أموالهم، ولن تكون بحاجة إلى أموالهم من الأساس. وعمليا أنت في حاجة غالبا إلى تقديم من طرف ثالث موثوق به لحث صناع القرار على النظر بعين الاعتبار لمشروعك. طرف ثالث مثل المستثمرين الحاليين أو المحامين أو المحاسبين أو مبادري الأعمال الآخرين، وكذلك الأساتذة. والمغزى من ذلك يقول: ما لم تكن على صلة بأي من هؤلاء إنه لعالم قاس. إن جمع رؤوس الأموال ليس نشاطا تتكافأ فيه الفرص، ولذا
ينصح بالإقدام وإقامة علاقات مع الآخرين. هناك قصة يقول لا نعلم مدى صحتها. كان ألبرت أينشتاين على متن قطار، وبعد أن فتش جيوبه وحقائبه كلها لم يعثر على تذكرته، ودنا منه مفتش القطار وقال شيئا مفاده: دكتور أينشتاين، إننا جميعا نعلم من أنت، ونعلم أيضا أن جامعة برنستون يمكنها أن تشتري لك تذكرة أخرى. فأجاب أينشتاين بما معناه: إنني لست قلقا شأن المال، ولكنني يجب أن أعثر على التذكرة لأعرف إلى أين أنا ذاهب. ومثلك مثل أينشتاين، لا ينبغي أن تقلق بشأن المال، بل بشأن وجهتك، فإذا أدركت وجهتك الحقيقية سيأتيك المال لا محالة. الباب الخامس بعنوان الانتشار، وفيه الفصل الثامن: فن عقد الشراكات. ويقول إن أساس الشراكة الجيدة هو الارتقاء بأرقام جداول البيانات. ستكون الخطوة التالية هي تحديد النتائج على سبيل المثال: أرباح إضافية، تكاليف منخفضة، منتجات وخدمات جديدة، عملاء جدد، برامج دعم جديدة، برامج تدريب وتسويق وعلاقات جديدة. وبعد المناقشة والتأكد من تحقيق النتائج ماذا ومتى تأتي الوثائق القانونية للشراكة. الفصل التاسع: فن ابتكار علامة تجارية. العلامات التجارية الرائعة تبدأ بمنتج رائع فعال ومتميز ومن السهل عليه أن يروج لنفسه، راسخ ومثير للمشاعر، وبسيط وخال من التعقيد في الاستخدام. ويتحدث هنا عن الأدلة أو أدلة الاستخدام. الكتالوج يقول لابد أن يكون بسيط وخال من التعقيد في الاستخدام، ويجب أن تجربه على أشخاص ممن تجاوزوا سن 45. لا تجرب دليل الاستخدام على المراهقين، لأن لديهم القدرة على التوصل إلى أسلوب عمل أي شيء من ثم فإن ملاحظاتهم لن تفيدك. كما يجب العلم أن الأسعار العالية تعد عائقا أمام بناء علامة تجارية ناجحة. يقول أيضا لابد من الاستعانة بالمروجين والعملاء الدائمين الذين تجندهم للحديث عن منتجك وتمدهم بالأدوات والمعلومات والمتابعة والتواصل والهدايا أيضا. واهتم بالجانب الإنساني واستهدف الشباب أيا كان من يشتري منتجك، ولا تهمل التواجد والحضور على شبكة الإنترنت، وأنفق على الدعاية قبل الإعلان، وتدرب كذلك على فن الخطابة. الفصل العاشر: فن تعظيم الأرباح. الاستمطار. الفكرة هي التركيز على غير المتوقع أن يثمر، ألا وهي الأسواق غير المتوقعة. ومما يعظم الأرباح وزيادة المبيعات هذه الأساليب الخمسة. الأسلوب الأول: عقد ندوات على نطاق صغير. الأسلوب الثاني: إلقاء الخطب. الأسلوب الثالث: نشر الأعمال. والأسلوب الرابع: إقامة شبكات اتصال. والخامس: المساهمة في مؤسسات صناعية. وتذكر أن الساعين لتحقيق مبيعات ضخمة يقابلون بالرفض، والواقع أن أفضلهم ربما يقابلون بالرفض أكثر من غيرهم، لأنهم يقومون بالترويج أكثر من غيرهم. ومع ذلك فإن الساعي لتحقيق مبيعات ضخمة يتعلم درسين من الرفض: الأول كيفية تحسين أساليبه، والثاني معرفة نوع العملاء المرتقبين الذين يجب أن يتجنبهم. الباب الثالث والأخير: الالتزام، وفيه فصل واحد: فن العطاء الإنساني. يقول إن المقياس الحقيقي للإنسان يكمن في الطريقة التي يعامل بها أشخاص لا ينفعونه في شيء على الإطلاق. وفي هذا الفصل يتكلم عن 3 مبادئ أساسية للتعاملات الإنسانية. الأول: مساعدة قطاع كبير من الناس والإكثار من الأعمال الصالحة، فهو يعلي مكانك في الجنة ويمدك أيضا بالسعادة. الثاني: القيام بالصواب من الأمور والالتزام بسلوكيات طيبة، مثل التقيد بالاتفاقات والوفاء بالتعهدات، وأن تدفع لقاء ما تحصل عليه. والمبدأ الثالث: رد الجميل للمجتمع، ليس بالعطاء المادي فقط، فهناك البذل من وقتك وخبرتك والدعم العاطفي. وبهذه ال3 المبادئ ينهي الكاتب فصله الأخير من كتاب فن البداية. شكرا للمتابعة. لا تنسى مشاركتنا رأيك في التعليقات واقتراح كتب جديدة لإضافتها إلى القناة.